Xerecão no chão. Chão, chão. Xerecão no chão. Chão. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم حبايبي؟ إن شاء الله أنكم بخير. اليوم جايب لكم فيديو جديد عن طريقة لعبة أونستاس، لعبة خارقة جدا جدا، يعني شد لعبة ألعاب gaming مثل هاي اللعبة. أنا ما يعني ما مر على راسي، وأنا بفوت على هذا ال server. أنا هذا ال server هذا ألميدا، إيه هذا بفوت عليه. ها هي اللعبة. شوفوا شد معي فلوس يا شباب، معي 3,486,000. تم تم حبيبي. تعال نشوف هذا ال raptor شد بدي بيعه. كم بدك تبيع؟ 1,500,000، خفض. 1,300,000 بيع. خليها 1,400,000، أبيع. 1,300,000 بيع. انطيته أكثر وما باع. عمار موتني. والله اصبر اصبر شوي، اصبر. 1,300,000، أكثر من هيك صعب. تعال تعال اركب، أنا أبيع لك 1,320,000. هاي 1,320,000، نفس سعر المطرقة. تمام يا شباب. عمار عندي 3 يفيدنك 1,320,000. إن شاء الله يكفي الفلوس. إذا كفى الفلوس باخدهم منك. هاي مليون محتاجهم والله، هيك مخليهم أصلا. نفس سعر المطرقة. يا شباب وين البيعة تشتري؟ نروح نشتري الثاني منه. يعني 1,320,000، هذا سعر لقطة على فكرة. هلا بقول لكم ليش. ليه مستعجل؟ هي هاي مشكلة الاستعجال. هلا شوفوا شباب، هلا عم تقولوا انت عم تشتريها بسعر المطرقة، طيب ليش؟ ليش؟ انت خسران. هلا بقول لكم ليش انا ما انا خسران، بالعكس ربحان. 1,320,000. تمام. خلاص جربتها. كم باقي عندك؟ لا هيك خالص. تمام تمام طلع. انا هذا الفيديو منزله مشان اشرح لكم شلون تجمعوا فلوس بهاي اللعبة، تمام؟ هلا رايح فرجيكم على المطرقة شد بتجيب. هذا صاحبنا الزلمة، مش هيك اخذته منه انا ب1,320,000. انا باخذ ادنى سعر، يعني 1,100,000، 1,200,000، يعني شقت حالها، بس اخذته ب1,320,000. يلا ما في مشكلة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي في موقف حدنا. عم نطلع واحد من الرابترات. انتو اهم شي تشتروا raptor، ما ram، raptor، لانه ال ram بيجي سعره يعني ارخص بشوي. هلا بنروح بنشوفه بالمطرقة. هاي المطرقة هون، تمام. شوفها بالمطرقة. هلا بتطلعوا على السعر اللي على الشمال، تمام؟ طلعوا على السعر اللي على الشمال، ما اللي على اليمين، على الشمال، لأنه هاي الفعالية كل 15 يوم. ليكم 1,320,000 زي ما اشتريتها، كل 15 يوم هاي بتشتغل الفعالية، تمام؟ هلا فرجيكم شد رح سوي لكم سعره. هلا بحط له كم قطعة وشوفوا. يعني انا بحب اشتري، انتو اشتروا السيارات اللي بيكون مكتوب عليها ملحمة، تمام؟ ان شاء الله يكون عندي قطع. بنكمل هلا على متجر تحسين من هون على الشمال. دور. هذا متجر تحسين صراحة. نشوف ان شاء الله نلاقي قطع. ازرق حلو، موتور ابيض، ما بعرف، اخضر حطه، ما ضل عنا، اخضر حطه، اخضر حطه، ازرق حلو، ابيض يلا حطه، الموتور حطه ابيض. هلا بنروح بنشوفه شد صار سعره بالمطرقة. شد بتتوقعه؟ تتوقعه زاد 100,000؟ ما حطيت له قطعة، قد شفته قطعة، يعني قطعة عادية كلها أبيض وعلى أبيض وأخضر وقطعتين زرقاء بس. بفرجيكم ليش أنا بحب اشتري الرابتر. هيك بعلمكم شلون يعني جمع فلوس بهاي اللعبة. لأنه هاي اللعبة بدها يعني تفكير صح. يعني تشتري سيارات بدك تعرف شلون تشتريها وشلون تبيعها، عرفت؟ يعني هلا مثلا اشتريت انت سيارة بأعلى من سعر المطرقة، طيب بدك تحط لها قطع، يعني مثلا عندي G Plus، انا ال G Plus يعني قد ما حطيت لها قطع قد ما حطيت لها قطع ما بيرتفع سعرها. مثل الملحمة، تكون ملحمة لون بنفسجي. شوفوا بكام قطعة بس، شوفوا شو جابت، 1,977,000. أنا مشتري ب1,320,000. يعني شوفوا المربح الخرافي، عرفتوا؟ يعني وليك وما حط، يعني ما حاطط قطع يعني خارقة، شو 3 قطع خضر وقطعتين زرق، يعني مربح، مربح جدا. وبهاي الطريقة أنا جمعت السيارات اللي عندي. يعني هلا بفرجيكم بعض السيارات اللي عندي. يعني مثلا هاي ال G Class، وعندي هاي المستبيشي. هاي المستبيشي يعني تبيت من 600,000، بس بتجيب لي هلا بالمطرقة 3 ملايين على تعديلها. وعندي هاي المازدا، المازدا كمان بتجيب لي 3 ملايين. وعندي هاي ال BM، اللادا بتجيب لي، اللادا لحد ال BM بتجيب لي مليونين يمكن. يعني هيك بتجمعوا فلوس، ولازم يعني تشدوا على حالكم شوي وتشدوا على الزبون شوي، خلي ينزلكم مثل سعر المطرقة أو أقل بشوي. وهيك، وهاي سيارة الفعالية هاي ورا، والله مرتبة. وهيك معلم، هيك يا شباب بكون أنا شرحت لكم كيف تجمعوا فلوس، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالشرح. وأي شيء بتحبوه اشرح لكم على هاي اللعبة، لعيونكم أنا جاهز. وكان معكم عمار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.